اهلا بحضرتك. احنا بنستكمل كلامنا عن السامبلنج، فكنا وقفنا عند الكلام الخاص بالكلاستر ستراتيفايد. يعني ايه ستراتيفايد تاني؟ يعني ستراتم يعني ليفل، ستراتا يعني ليفلز، وسميت ستراتيفايد لانها مقسمه طبقيا او رأسيا. كأنك بتقول مثلا سنه اولى، سنه تانية، سنه الدور الاول، الدور الثاني، الدور الثالث، مستويات اداريه او مستويات تعليميه او غيره. الريسيرشر لما يحب يجمع الثلاثة هيبقى اسمها ايه اكتر؟ هيبقى اسمها كومبلكس او combined sample probability sample او quantitative sample. طب هيعملها ازاي يعني؟ هيجمع اكتر من فكرة. فمثلا ممكن في الفكرة دي يجمع مؤقتا، يقسم البوبيليشن بتاعته القاهرة، اسكندرية، اسيوط، او اي تي، ماركتنج، اتش ار، وبعدين يقسمها مستوى اداري، وبعدين يقسمها مثلا جندر. كأن كل مربع من دول كده عبارة عن سامبلنج يونت. طيب لما بعد كده يقسمها نعمل ايه؟ نعمل تعداد كل واحدة. يعني حتى لو طلع التعداد هنا 50، التعداد ال 50 ده هتاخده للسامبل سايز كالكوليتر، تحسب السامبل سايز. وبعد ما تحسب السامبل سايز هيطلع العدد، وليكن من ال 50 40، فتاخد ال 40 دول وتعمل راندم عشان تشوف مين من ال 50 انهي 40 اللي نسأله. طب كده بس التقسيم كتر قوي. ايوه، ما انت عايز تعبير افضل. طب اقسم تاني اكتر، براحتك. طب كتر التقسيم هتقرب للبوبيليشن. طب ما احنا قربنا قوي بالدرجه ان انا لقيت نفسي بجمع في الاخر مثلا من 500 او 600. ما كنت جمعت البوبيليشن وخلاص. والله لو تقدر كان افضل. انما انت ممكن يبقى فارق معاك 100 او 200 او 300، ممكن تبقى 100,000 او 200,000. يعني ممكن تكلفه جمع الداتا من واحد، اتنين، تلاتة تفرق معاك وقت او زمن، تكلفه او كرايتيريا. فبالتالي لو قدرت توقف او قدرت تكبر السامبل سايز بالتقسيم بيعبر احسن، حتى لو كلفك اكتر، وبيوفر عليك جمع البوبوليشن بشكل ما او باخر. تعالوا احنا في نفس الرسمة دي ناخد مثال تاني، اللي هو بنفترض فيه شوية هنا اللي باللون الاخضر ده، ان انت ريسيرشر مثلا بتبيع منتجات ل10 مليون عميل. بس انت هتركز على المنتج اللي بيشتريه حوالي مليون واحد مثلا. يعني بتبيع منتجات ألبان، وانت بتركز على المنتج مثلا الزبادي، وده بيشتريه مليون واحد. فاجمالي العملاء بتوعك 10 مليون. انت بتعمل ريسيرش عن المليون عميل. هل يا ترى لما نروح ونعمل سيمبل راندم للألف زي المليون، او المليون زي الألف، والعدد هيبقى كام؟ تتوقعوا ايه يا جماعة؟ لو احنا بنتكلم على التعداد 1000 كان ال 278. طب لو التعداد البوبيليشن مليون، يبقى العدد كام؟ لو رحتوا عملتوها على السامبل سايز كالكوليتر ورجعنا، تخيلوا بقى العدد هيبقى كام؟ حد راح عملها ورجع؟ شوفوا لنا كده العدد بقى كام يا جماعة. الحقيقة العدد هيبقى كام؟ 384. وبالتالي لو جيت تطبق هنا اهو المليون، ادي المليون اللي باللون الاخضر ده، الثلاث اصفار دول. لما رحنا كتبنا هناك مليون في المعادلة طلعت لنا 384. طلعناها على الكلاستر وكأن بقت من المليون 200,000 في القاهرة. ال 200,000 السامبل سايز قد ايه؟ طب ال 300,000؟ طب الاسيوط او الاتش ار 500,000؟ طب حتى في الحالة الخاصة بالستراتيفايد ال 70,000، ال 130,000، ال 800، هتلاقوا ان الاعداد ما بين 382، 383، 384. دايما هتلاقي الاعداد وضحت ان بقت في حالة اولا الملاحظة الاولى قريبة مش بعيدة عن ال 278. ثانيا ثبتت شوية. الاعداد حصل لها حالة من حالات الاستقرار. طب ليه حصل لها حالة من حالات الاستقرار؟ هي ده الفهم اللي عايزين نوصل له بدقة شوية في معادلة السامبلينج. بصوا الأرقام: لل 200,000 384، لل 300,000 384، 500,000 384، ال 70,000 383. ياه، فرقت واحد. أيوه، وهتلاقي الباقيين كده. طيب إذا أول حاجة طلعنا بيها إنه النسبة مش ثابتة. مفيش حاجة اسمها 10%، 15%، 20%. اللي موجود وبيتقالك عليه أو قيل أو يكتب أو يشرح بشكل عام مش دقيق. ده معناه مش موافق أو لا يتوافق مع scientific research حقيقي. إنما ممكن يكون ترند عام، ممكن يكون تكرار استخدامه. خلي دايما السامبل بتاعتك 10%. لا، مش دقيق. احسبها، مش نسبة مطلقة.
احسبها بالخطوتين دول وبالمعادله. الحاجه الثانيه ان كل ما البوبوليشن تزيد هيحصل عند مستوى معين ان السامبل سايز تستقر، وبالتالي ممكن الشكل ده بشكل مبسط شويه يوري لنا انه فكره المعادله، شايفين الخط اللي بالاخضر ده، هل المعادله ماشيه طبقا للخط الاخضر؟ طب ايه الاكس والواي؟ الاكس اللي هي مثلا عفوا عدد مقابل عدد السامبل سايز. العدد السامبل سايز مش بيزيد بالخط الاخضر، هو بيزيد بالخط الاحمر. اللي هو يعني ايه بالخط الاحمر؟ يعني انه تعداد او رقم السامبل سايز بيزيد بشكل بسيط مبسط مبسط مبسط، وبعدين بيزيد بشكل كبير ويستقر عند مستوى معين. استقراره عند مستوى معين الحقيقة مرتبط بحاجتين او عاملين لم نتحدث عنهم، ما اتكلمناش عنهم من الحلقة دي والحلقة اللي قبلها على طول، اللي هي الكونفيدنس والايرور. تعالوا نشوفهم بقى واحنا لايف على السامبل سايز كالكوليتر. لما كان هنا العدد 1000، فاكرين لما كان العدد 1000 population؟ عظيم. كان السامبل سايز 278. ايوه بس الكونفيدنس كان 95. طب ده عالي ولا قليل؟ احنا قلنا الكونفيدنس 95 لما كنا في الايكويشنز بتاعتنا وحسابنا الرقم الخاص بال فاكرين انتوا الكونفيدنس؟ كنا قلنا نشتغل على كونفيدنس وايرور كام؟ قلنا في بيزنس بشكل تقليدي ستاندرد ممكن تشتغل عند 75 80 كونفيدنس، والايرور تقدر تشتغل عند كام؟ 15 او 20%. وبالتالي ال 95 دي بقت عاليه قوي، تقدر تشتغل عند 80. الله، ده السامبل سايز نزلت للنص 142. طب والايرور ده، الايرور ده كويس قوي 5% ايرور، تقدر تخليه 15. يا نهار ابيض، السامبل سايز نزلت ل 18 ولسه تعبر. ايوه، وبالتالي ما بقتش ينفع تقول تعبر وخلاص، لازم تقول تعبر حتى ال 278. نسبة السامبل سايز قد ايه تقسمها بعد ما يطلع الرقم، مش تحسبها بعد ما تطلع تقول والله بلغت نسبة السامبل 27.8، انما حسابها بالماثيماتيكال ايكويشن اللي الويب سايت ده بيسهلها لك. الحاجة التانية تقول 278 مثلا بكونفيدنس 95 وايرور 5%. طب لما كانت اهي او بقت 18 يبقى بكونفيدنس 80 وبايرور 15. لازم تريبورت وتقول لنا population confidence level وايرور. يعني ال 18 تعبر، ايوه بس تعبر بنسبه 80 و15. ده ممكن في حاله ميديكال ساينس او ميديسن يعني، وفارما وبني ادمين وحاجه كريتيكال تؤثر على صحه البني ادمين، لا ما يبقاش كافي. ممكن يبقى كام؟ لا ممكن يبقى تعداد تاني خالص. ممكن يبقى مثلا عايزين البروبلم دي تعبر بنسبه 99%. شايفين الرقم كام؟ 69. يعني لما علينا قوي برقم الكونفيدنس زود صحيح السامبل سايز تقريبا 3 اضعاف او 3.5 يعني، الا انه في الميديكال ساينس هنحتاج الايرور يبقى اقل حتى من الواحد، يعني ممكن يبقى 0.5. يا نهار ابيض، ده احنا هنجمع من 986، يعني قربنا على 4 من 14 واحد بس من الألف اللي باقيين. لان المشكله ميديسن وكريتيكال لازم تعبر بشكل كبير قوي، واحيانا كمان او الحقيقه هيبقى جزء من يعني 0.05، فقد تضطر بالنسبه للألف تجمع من الألف كلهم. تاني لو احنا عندنا 15 هنا وعندنا 80 هو مستوى الايرور اللي بنتكلم عنه يعني، وهنا الكونفيدنس 80. طيب لو جينا هنا بقى والمشكله ما بقتش 1000، بقت مليون، 1 2 3 3 اصفار، حصل الساتوريشن اللي كنا راسمينه في الرسمه من شويه. المعادله والرقم اللي طالع ثبت عند ال 18، زاد واحد بس. طب بدل مليون يبقوا 10 مليون، صفر كمان 100 مليون، ال 19 ما زالوا يعبروا، بس بيعبروا بنسبة قد ايه؟ 80%. وكونفيدنس كونفيدنس 80 وايرور 15. طيب لو انا عايز احسن التعبير احسن من كده، حتى عند المشكلة اهي اللي ب 1000، لا 1 2 3 المليون. طب انا عايز بقى اتكلم على انه التعبير يبقى 90%. طب بلاش 95. ملاحظين ال 90 95 99 مش هي التأثير الكبير على السامبل سايز، انما لو جيت على الايرور هنا وخليته 5 بقت ال 384. طب لو الايرور ده 4 600، يعني 1 بس في المية في الايرور فرقت معانا رقم ضخم جدا. طب لو بقت 3 1000، وبالتالي يعني
قد تجد انه الرقم الألف ده يعبر دايما عن مش بس مليون الحقيقة. لو حطيت صفر كمان زادت واحد بس اهي، فبقيت بتكلم عن 10 مليون يعبر عنهم 1067. لو كمان صفر يعني 100 مليون يعبر عنهم 168. حتى لو عايز تحسن الايرور يبقى 2 فبقت 2400. لسه دي confidence error عالي، او confidence اسف interval عالي، وايرور ليفل مقبول جدا في social studies humanities وغيره. دي مستويات عالية جدا جدا. طيب انا اعرف منين الرقم المناسب كconfidence وايرور، confidence level وايرور في الريسيرش بتاعي؟ بالنسبة للبيزنس هيومانيتيز الارقام اللي فوق ال 80 و85% confidence error دي شيء كويس، فوق ال above average يعني. وكمان لو وصلت لل90 وفوق ال90 كونفيدنس، وده سهل لانه مش هيأثر بنسبة كبيرة على السامبل سايز، انما هيبقى الايرور دايما يعني ينصح في هيومانيتيز انك تبقى عند ال10 9 15 حسب. طيب الحاجة التانية اللي تساعدك ليتريتشر. الليتريتشر هتنصحك وتقول لك انه يفضل للبروبلمز اللي من النوع ده تستخدم كونفيدنس قد كده وايرور قد كده، وهنلاقي ده مستخدم دايما جوه الليتريتشر عندنا. المعادلة أو المعادلات بتاعة السامبل سايز والمعادلات بتاعة الراندوم مهم نستوعبها، نستوعب الخطوات اللي قلتها. بتختار الأول البوبيليشن بتاعتك، السيجمنت أو السامبلينج يونت، التقسيم اللي أنت عايزه تقسيم للبوبيليشن، وبعدين ترجع تبتدي تحسب. حساباتك بتبدأ رقم واحد بالسامبل سايز. لو مش قادر تحسبها بالكالكوليتر، بالآلة الحاسبة، بالإكسل، مش محتاج، روح لويب سايت يحسبها لك، يعمل راننج واوتوميشن للمعادله دي ويطلع لك الريزلتس. طب اجيب منين الكونفيدنس ايرور، الكونفيدنس انترفال، واجيب منين الايرور ليفل؟ جيبهم من اما ستاندرد عام في الساينس ده. بالنسبه للبيزنس نكتفي بال80، قريب من ال80. بالنسبه للايرور نكتفي للايرور بنسبه تقترب من ال10 او ال15. بالنسبه لاي ساينس اخر او حتى مشكله خاصه جوه البيزنس والمانجمنت، يفضل ساعتها ان انت تروح تستخدم الليتريتشر ريفيو او الريفرنسز للكومن يوزد ليفلز، سواء انت هتلتزم بيها او تعلي وتحسن عنها. كده هيبقى ده حديثنا الاخير عن الجزء الخاص بالبروبابيلتي. هرجع بس بحضراتكم للجزء المتعلق بالنون بروبابيلتي لو الحلقه الخاصه بالسامبلنج ديزاين. الحلقه الخاصه بالسامبلنج ديزاين احنا قسمنا الى probability، صح؟ طيب البروبابيلتي قسمناها ل3 واتكلمنا عنهم، اللي هم مين؟ السيمبل راندوم، الكلاستر، والستراتيفايد. اتبقى عندنا 3 تانيين في النون بروبابيلتي. ايه هم؟ مين يفتكر ويقول لي كانوا ايه في النون بروبابيلتي؟ ها، convenience او convenient، والتانية judgmental، مظبوط، والتالتة كوتا هم قلناهم. convenience يعني ايه؟ convenience مقصود بيها ان انت حتى تعريفها كده بيتكتب في الكتب the most easily accessible respondent. the most easily accessible respondent، الريسبوندنت اللي تقابله اتعامل معاه. يعني هو مين ريسبوندنت هنا في الكيس بتاعتنا؟ المثال اللي ماشيين بيه انجينير معاه MBA. اي انجينير معاه MBA، لو فتحت باب مكتبك، باب الريسيرش، حضرتك انجينير ايوه معاك MBA، اتفضل جاوب. طبعا انت مش هتعمل كده، بس ده معناه انك هتختار اي اسم داتابيز عندك، سواء بقى في الاول الفابيتيكال اوردر اللي عينك تقع عليه زي ما انت عايز. ودي عواقبها ان دي لا ينصح بتعميمها. امال لو عممتها، والله انت خلي بالك، لو الموضوع يعني نون كريتيكال خالص وعممتها مش هنقلق، لانه احنا عارفين ان تعبيرها محدود قوي ومرتبط بالناس دول اللي مش عارفين الفيتشرز بتاعتهم ايه. فبالتالي الفيتشرز بتاعتهم ممكن تبقى سكاترد، متجمعه في جزء من البوبيليشن، خاصه على مجموعه منهم، فلا ننصح ابدا بتعميمها. النوع الثاني judgmental non probability. يعني انت هتحط كرايتيريا، انت اللي هتختار على اساسها، تقول والله انا مش هلجأ للارقام والاعداد، انا هختار انجينير مع MBA ملتزم بالحضور، بيحضر بدري، البرفورمانس ابريزال بتاعه عالي. وساعتها انت مش هتلتزم بقى بالارقام، وهتختار الشخص اللي انت عايزه من غير ما تستخدم الراندوم. طيب هل ممكن استخدم السامبل سايز كالكوليتر احدد العدد؟ بس لما احدد العدد ويطلع مثلا 278، اختار ال 278 دول من المتقدمين في الايفالويشن او من الاقل في الايفالويشن؟ هي دي الجادجمنت. فبالتالي ممكن تستخدم السامبل سايز عشان تدقق وتحسن، انما مش لازم او ما انتش مرتبط هنا ويشترط انك تستخدم الراندوم ايكويشنز.
الأخيرة كوتا، من معناها اللي احنا عارفينه بس عايزين ندقق المعنى. كوتا معناه ان الريسيرشر اللي بيحدد نسبة كل سامبلينج يونت. فمثلا انت عندك 1000 انجينير معاهم MBA، 900 قدام و100 جداد، وانت قررت بالسامبل سايز مثلا يعني تجمع من 50 واحد، 50 من ال1000. فهتقول ايوه لحظة بقى، بس انا هخصص من ال50 40 هجيبهم من جوه ال100 الجداد، و10 من جوه ال900 القدام. ليه كده؟ انا عايز اخد رأي الطاقة الجديدة الشبابية، او اللي داخلين على السيستم جديد، مش لازم حتى يبقوا شباب، يبقوا ناس جديدة، نيو كامرز على المكان. عايز اخد الفكر الفريش اللي جاي ده مقابل الفكر القديم او السابق اللي موجود. فالكوتا مقصود بيها ان الريسيرشر هيحدد نسبة غالبا او الطبيعي انها هتبقى مختلفة عن النسبة الطبيعية للاعداد وتقسيماتها جوه البوبيليشن، ودي بنسميها كوتا. وطبعا هيقول لنا النسب الاصلية كانت كام، زي ما انا قلت كده كانوا مثلا 90% قدام و10% جداد. وهيقول لنا النسبة في البوبيليشن حتى لو استخدم السامبل سايز وطلع 50، هيقول لنا النسبة في ال50 دي كم هيخصصهم للقدام وكم هيخصصهم للجداد، اللي هي هتبقى معكوسة عن النسبة الطبيعية. فعكس النسبة، ادى 90 للجداد و10 للقدام مقابل الواقع الفعلي. وهيقول لنا بيعمل ده ليه، عشان نشوف نقبل معاه او نرفض في مراجعاتنا للريسيرش، سواء كان من الاساتذه اللي بيشرفوا على الرساله او من المحكمين او الريفيورز للبيبرز او البيبر اللي بتنتجها. كده يبقى نهينا كلامنا عن السامبلينج في حوالي 3 أو 4 حلقات مدموجين مع بعض. حضراتكم تراجعوهم بالكامل، مهم نطبقهم ونفكر فيهم ونعمل المعادلات دي بإيدينا ونشتغل عليها علشان نطمن إن استوعبنا الفكرة كويس. شكرا لحضراتكم، والحلقات القادمة إن شاء الله هتكون عن الأناليسز. هنبتدي نتكلم لما جمعنا داتا إزاي نقدر نعمل لها أناليسز سواء كوانتيتيف أو. شكرا جزيلا لحضراتكم.